طبعا اكو معلومة او اكو فد سالفة، يعني بس اريد احكي بيها، بلكي الله يعني حتى بعد ما تدزولي وتحرجوني يعني اكثر مما اني محرجة. مثلا اذا افتح ال direct message او اريد اشوف اقرا المسجات، القى فد يعني هسه اني هسه على فيديو هاليوم ناشرته مال الملابس اللي واصلين لي من فوقه، تقريبا فد 2000 message عبارة عن، خلي اوقف هنا، اريد احكي بالموضوع، فد 2000 3000 message انه رنين نريد ملابسك الزايدة، رنين نريد ملابس سوزان الزايدة، رنين نريد تخمك وين راح تذبيه. يعني اغلب المسجات حاولت يعني اعوف المسجات وامشي، بس افتح الانستغرام مسجات، ادارة الاعمال يقولوا يعني وصلوا لي، يعني اريد اقول لكم شيء، انا بالنسبة لي اي شيء مستعمل ما انطي. يعني ما تشوفون دا اسوي لكم بوكسات واشتري، اني اشتري وانطيها، لان هذا الشيء الله، okay. ما احب انطي اي شيء مستعمل. ممكن اني عندي حساسية من شيء، ممكن اني اكو مرض بي اني ما اعرفه، عرفت شلون؟ ممكن اني ما احب ملابسي احتفظ بيها، ممكن انا اذا انطي مثلا انطي لاختي انطي، عرفت شلون؟ بس للامانة هذا الشيء ما احب اسويه. اترجاكم يعني اتمنى تفتهمون البعض، لان هاي المسجات كلش كثرت ومنتشره وين ما اروح، وين ما اروح، انستغرام، ادارة اعمال، سناب شات، تيك توك، وين ما اروح هاي المسجات هواية. اني اذا اريد اسوي لله فدا اسوي لله، دا اسوي بوكسات وجديدة اشتريها، كل شيء بالكيس، سواء مال اطفال مال كبار، كل شيء اسويه، حتى اذا مثلا اريد اسوي.